بتنقوز عمالي شوف 1 2 3 ظريف لأن الربيع معشوق ظريف. ده أصغر حاجة في الدنيا. تجتمع فيه جمع النواور هلع الأنبياء والصيف اللي عاوز ابوسك. محدش هياخدها حبيبتي. مني. ابدا ابدا يا ابدا. بنات يا بنات يا بنات تعي. محدش انا لا لا محدش هياخدها مني. صح؟ طب عايزه صح. ابوسها بس. تبوسيها اوكي. بس انت جايبه الصوت ده كله منين؟ ما شاء انت الله. كلك قد كده. تعالي. شو اسمك؟ نسرين بوشناق نسرين بوشناق. انت من تونس تونس؟ يعني؟ من تونس. تحيه لاهل تونس. خبريني انت صوتك عالي بالغنى بس ولا بالبيت كمان؟ لا كان بالغنى. بس بالغنى. برافو يا شاطر. مش ممكن اللذاذة، مش ممكن. هي صوتها عالي بس بالغنى. هتختاري مين؟ أنا سمعت. لا قاعده شو قلت لك انا وشو قلتي لي؟ قالت لك لو أنت جاية مقررة تختاري لحظة. مين ايه فقالت لك هتختاري مين؟ شو قلتي؟ نختار نانسي. برافو. يا بنات يا بنات. ما أنا عندي بنت. عندي ثلاثة. أنا عندي بنت. عندي ثلاثة وهي الرابعة. نسرين يعني شكلها وصوتها وحجمها فاجأتني من أول ما طلعت بصوتها. حسيت إنه هذا الصوت بدي أبرم له الكرسي. تعال دي ليكي. هدول مني انا مش من نانسي. هيدي إلي حبيبي، هاي إلي أنا. تاكليهمش عشان دول حرام كده. يعني حرام. ربي ما في حالك فيه. أنا كثير مبسوطة إنك معي. كثير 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 كثير. عصافير الجنة يا توتة تعصر لك شهد التوت ترقص لك فوق شباكك وتصغرط لك. حسيتي بايه وانتي على المسرح والثلاث مدربين لفولك؟ حسيت باهي فرحانة مبسوطة. حلو متحقق بالنسبة لي هي وبالنسبة لي يعني إن شاء الله يا رب. نانسي